بيقولوا انه الترويقه هي اهم وقعه بالنهار. اليوم مش بس الاهم، رح نعملها الاطيب، سموذيز. خلينا نبلش. في 3 اسرار لازم نتقنها لحتى نقدر نعمل سموذيز. اول شيء بدنا نركز على السوائل اللي نحن رح نستخدمها. في عنا 3 انواع سوائل، في عنا العصير، في عنا الحليب، في عنا المي. وحسب انتم كيف بدكم السموذي تكون كتكستشر وكطعمه بتنقوا السائل تبعكم. العصير يلي بيعطي النكهه يلي نحن بدنا اياها بس ما بيعطيها هالغنى مثل الحليب. الحليب اللي بيعطي هالغنى هالريتشنس وهالسماكه للسموذي يلي نحن بدنا اياها. واكيد المي اخر شيء يلي نحن بنستعملها بس للترخيه بس ما بتعطينا ولا نكهه. وتاني سر هو انه نعوز الفواكه المثلجه من ما انه نحط دغري ثلج بقلب المكسر، لانه الثلج هو رح يخفف لها من هالنكهه القويه ورح يغير لها كل التكستشر. والثالث سر والاخير هو لازم المكونات كثير نفكر فيها. ليش؟ لحتى نقدر نضمن انه بهالسموذي اللي نحن رح ناخذها موجود فيها كل المكونات او كل الفيتامينات، وهيك بنتاكد انه بهالمكونات اللي نحن عم نستعملها عم نعمل وقعه متكامله لنبلش نهارنا فيها. وانتم بتعرفوا انه السموذي ما بتنعمل غير بالميكسر، ولحتى نساعد الميكسر بنحط اول شيء سوائل. بنبلش بكوب من الحليب، وهالمره نقيت حليب الصويا. نرجع فوقها ملعقه كبيره من البينات باتر. من بعدها بنزيد موزه مثلجه من الفريزر كامله على قلب الخليط، ومع نص كوب من البلو بيري. كمان فوقها نص ملعقه من الفانيلا. بنسكر، بندور، وهلا من بعد 20 ثانيه بنفك. بس شوفوا لي هالتكستشر للسموذي من لونها قديش غنيه. بنسكر فوقها هيك، وهي اول سموذي على ذوقكم. وهلا للسموذي الثانيه لحبيبين الشوكولا بنبلش نص كوب من الحليب، من بعدها ملعقه كبيره من الكاكاو، ربع كوب من الكاجو المحمص، 3 من حبوب التمر بلا بذر، نص شط من الاسبريسو المفضل عندكم، موزه ونص مثلجين من الفريزر. وفوقهم رح تستغربوا بس ربع كوب من الكوسه المثلجه. الكوسه ما رح تعطيها طعمه بس رح تعطيها هالغنى وهالتكستشر يلي نحن بدنا اياه لهالسموذي. بندور. وهلا لهي السموذي ما رح احطها بكب، رح احطها بصحن لحتى تاخذوا وقتكم تتلذذوا فيها. من بعد ما نحطها لقلب الصحن بنزينها بكل انواع الحبوب المحمصه اللي ممكن عندكم اياها، من بذر اللقطين للجرانولا لحيلا نوع من الحبوب اللي بيجي على بالكم. كمان فوقها شوي من الراسبريز او حيلا نوع من التوت عندكم اياه. واكيد اخر شيء شقفه صغيره من الشوكولا لحتى نبلش نهارنا كله انرجي وكله حياه. والسموذي يلي هلا بدنا نعملها هي شوي كومبليكيتد، شويه فواكه شويه خضره. بنبلش كوكونات ميلك نص كوب، ومعروف حليب جوز الهند يلي بيقوي من المناعه وكمان مليانه انتي اوكسيدنت. بنبلش نص كوب من التوت المشكل، نرجع نص كوب كمان من الفراز كلهم طالعين من الفريزر، وكمان ربع كوب من الكوسه بس كرمال التكستشر، نص وحده شمندر كرمال اللون، ونص جزره كمان كرمال التكستشر. بنحط جواتها كمان عصره ليمون بردقان نص حبه، وربع كوب من الكاجو المحمص. بنسكر، بندور. هلا بنسكر بس شوفوا لي ملا لون عندكم اياه. اذا هيدا مش لون صيفي ما بعرف شو بدي لكم. كمان عندنا وقت لحتى نقدر ناكلها على رواق. مش هحطها بكبايه، رح احطها ببول. بنحط فوقها شوي من الاوتس بهيدا الشكل، شوي من بذر اللقطين المفيد
كمان شوي من الرازبريز، واخيرا ما بننسى شوية نعناع لنزينها بهالخضار اللي عقيد. بس شوفوا لي ملا طبق. هاي السموذي اللي هلا رح نحضرها رح تجمع كل شيء من مكونات صحية لإلنا. منبلش بربع كوب من الحليب وربع كوب من اللبن، وهيدا اللي رح يعطينا البروبايوتيك او البكتيريا المفيدة للمعدة. نرجع من بعدها كوب من المانجا، وهيدي المانجا المليانة فيتامينات. نرجع من بعدها اللون الأخضر والفيتامينات الزايدة كمان من كوب من السبانخ. وهلأ لمكون شوي غريب بس لازم دايما نعرف مكوناتنا بالمطبخ. ملعقة كبيرة من بذر الكتان المطحون. بذر الكتان هي من المكونات كتير قليلة اللي ممكن نلاقي فيها هالقد كميات من زيوت الأوميجا 3 المفيدة لإلنا. منسكر، مندور، منطفي. وهلا بس شوفوا لي هاللون الاخضر اللي راح يطلع معنا، كمان سموذي ولا اطيب. والاحلى من هيك قد ايه صحيه راح تكون. بنجملها شوي من الكيوي، الشقف الكيوي هي اللي كمان بتلبق، وكمان شقف المانجا لنلونها بهالالوان الرائعة لهالسموذي. بس تصوروا عم بتبلشوا نهاركم بهيك سموذي. شوي من البلو بيريز، بس خبروني شو رأيكم. وهلا لآخر سموذي منبلش. عنا ربع كوب من الحليب، كمان ربع كوب من اللبن البروبايوتكس. ولا تعرفوا قديش مهم نعرف مكوناتنا، الزيوت الطبيعية الموجودة بتلت الأفوكا، بيرجع موزة كاملة أكيد من الفريزر، وآخر شيء رشة صغيرة من القرفة بس لحتى نتحكم بالألوان. تلوينة زرقاء مثل لون البحر. نرجع نسكر، بندور. هلا شوفوا لي ملا سموذي ليكو بس هاللون. حطها كمان ببول بس شوفوا ملا تكستشر من موجة لحتى نقدر نشوف أمواج البحر فيها. منزيد عليها شوي من جوز الهند المبروش بهيدا الشكل، فوقها شوي من اللوز كمان يلي حيبين مثل الصفد، كمان شوي زبيب بهيدا الشكل. بس خبروني هيدا الطبق كيف شايفينه من عندكم.